مجتمع لسه محافظ على عاداته وتقاليده، من فن وأكل ومنظومة اجتماعية ونظام حكم وعدل لحد أدق التفاصيل اللي بتقابل أي شخص في الحياة اليومية. الزمن بيتغير والعادات دي بتنتقل من جيل لجيل، وتأثير الثقافات التانية بيتداخل، وممكن بعد سنين يمحي آثار وعادات لثقافة كاملة. فكان لازم ناخد خطوة نحفظ بيها التراث والثقافة لأجيال جاية، ونجمع أهم التفاصيل اللي بتكونهم عشان نقدر ننقلها لأي حد مش بينتمي للمجتمع البدوي. في بداية رحلتنا للتعرف على الثقافة البدوية والبدو في مصر، رحنا مدينة البحث العلمي في برج العرب، وتعرفنا على دكتور شيماء الباحثة في الهيومن كمبيوتر انتراكشن أو التفاعل ما بين الإنسان والآلة، ودكتور دانيال الباحث في جامعة كينغستون البريطانية في لندن اللي أساس بحثه في مجال علم الاجتماع، وبالأخص في الانتنجبل كالتشرال هيريتج أو التراث الثقافي الغير مادي. هنشغل كل اللي هي كل السيلز اللي في دماغك، كل النيورونز، كل الوصلات الكهربيه وخلافه، هنشغلها بطريقه عاليه جدا. فنتمنى ان انتوا تستحملوا معانا. المدرسه ادت الفرصه لكل طالب انه يتكلم عن التعليم ويعبر عن رايه فيه، ويقول ايه الحاجات اللي هو شايفها صح وايه الحاجات اللي ممكن تتحسن. كمان اول يوم كان لكل طالب فيه مساحه انه يتكلم عن المجتمع القريب ليه، المجتمع اللي بيقضي فيه معظم وقته، وده علشان الطلبة تتعرف على بعض أكتر ويقدروا يربطوا ما بين المجتمعات اللي هم عايشين فيها حاليا والمجتمع اللي هيعيشوا مع الفترة الجاية وهو المجتمع البدوي. يعني أنا حياتي في الكلية معظمها بروجكتس يعني. Hope to be a writer someday يعني. So I want to talk about writers. أنا هتكلم عن الكوميونتي بتاعي هو الفاميلي. English. I will try to make a mix between English and Arabic. بس انا ما اخترتش مجرد صور صحاب وكده، انا يعني اخترتهم بيعبروا عن different feelings حسينا بيها او كده يعني. بالنسبه للكوميونتي واضح هنا ان انا اتكلمت عن الفاميلي وفريندز. طيب ده الكوميونتي بتاعي. So my community is my school. I spent about 14 years in my school. فيعني المود بورد دي زي كذا حاجة يعني حواليا. This is my family. Since we have nothing but the pictures, I'll tell you about every one of them and where each picture was taken. First of them is my family. I work in a freelance team for translation. شغالين ازاي؟ المفروض ان ده في موديل احنا شغالين بيه اسمه اللي هي الدبل دايموند ديزاين بروسيس. بتتفتح وبعدين انت بتقفلها تاني، ده اي شكل دايموند في الدنيا. الموديل دوت معمول بالديزاين كونسل بتاع يو كي. الفكره بتاعت الدايموند حاجتين، انت اول ما بتبتدي بيبقى عندك دايفرجن ثينكينج، انت بتثينك وايد برود، بنفتح قدامك بوسيبيليتيز كتيره، وبعدين بيساعدك انت تقفل تنارو السكوب بتاعك وتفوكس على حاجه معينه، تديفاين البروبلم وتبتدي تحلها. فالسيرفيس بتاعنا هو عباره عن 8 ايام حاولنا نعملهم يومين لكل فيز. فاول فيز اللي هي ديسكفر، او اول دايموند اللي هي ديسكفر اند ديفاين. فبديسكفر في اول يومين احنا بنتكلم على حاجات كتيره. اول يومين هيبقى اكتر يومين فيهم ليكتشرز، لان احنا بنحاول نساعدك ان تديسكفر الاريا، يعني تديسكفر يعني ايه هيومن كمبيوتر انتراكشن، يعني ايه داتا كولكشن، يعني ايه انتانجبل هيريتج. فبنوسع الدنيا قدامك. صوت النايم it's a musical instrument. هو ألف ليلة وليلة for أم كلثوم. They were right as family. We have some of places. I know you go there with the family, but you may go there alone or with friends. So why family? Because the place sticks with us with family. So like I feel like if I want to go to this place, I want to go with my family. Like I used to. النهارده كان يعني introduction عن هنعمله الفترة الجاية، عشان نعرف الفترة الجاية هنتعامل ازاي لما نقابل الكوميونتي، لما نفكر ازاي هنعمل البروجكت اللي احنا يعني هنعمله ليهم. حاجات كلها تمهيد عشان نبدأ الشغل، فأنا متحمس للفترة الجاية يعني. رحنا نجع السنجرة، أحد نجوع البدو في منطقة برج العرب في اسكندرية، وتعرفنا عليهم واتكلمنا معاهم وعن ثقافتهم وإطار حياتهم اليومية. التفاصيل اللي بتشكل الثقافة البدوية
واللي بتميزها عن أي ثقافة تانية. اتكلمنا عن تاريخهم وعاداتهم وتقاليدهم وعلاقاتهم الاجتماعية. النهارده كانت اول مره نطلع بره المدينه يعني. كان مكان كان الصراحه كانت الناس مضيافه فعلا، وكان في ترحاب، وكان يعني احنا لا كانت قعده حلوه يعني. قعدنا قعده حلوه مع الناس، عرفنا العادات عندهم والتقاليد، عرفنا ان يعني هم على الرغم ان هم قريبين قد ايه جغرافيا بالنسبه لينا يعني بالنسبه لاسكندريه، الا ان لا عندهم قوانين ثانيه وعادات ثانيه وفكر. هويتك ايه؟ هويتك يعني من انا؟ يعني انا بدوي، انا صعيدي، انا فلاحي وعلى مستوى مصر. خدت بالك؟ في النهايه مثلا انا راجل مثلا مصري عربي مسلم او مسيحي، في النهايه انا انسان على مستوى الانسانيه كلها. كويس كده؟ فبالتالي المنطقه اللي انت قعدت فيها، انت ممكن تكون جاي من القاهره كويس كده وتقعد هنا، واولادك وهم صغيرين يجوا في المنطقه دي تمام، بس تتعايش معاهم، هتكتسب السمره بتاعتهم وهيبقى زيهم. ايوه، وبتصطاد زيهم وجيل ورا جيل، هتقعد في الزردات دي زيهم. أيوة. خدت بالك؟ وتلاقي بيتكلم عربي، ممكن تقول ده من كل مجتمع وكل ثقافة بتواجه بشكل أو بآخر ضغوطات من المجتمعات والثقافات التانية، وده اللي حاولنا نفهمه أكتر من قعدتنا مع ممثلين حقيقيين من المجتمع البدوي. تفاصيل كتير وحكايات قدرنا كطلبة نستوعبها وتقدر تساعدنا أكتر على فهم المجتمع البدوي. استخدمناها بعد كده كأساس لشغلنا وبحثنا. بعد كده هوت في ثرو اللي هي الديفاين هنديك بقى ميثودز هتساعدك ان انت تفريم المشكله اللي انت هتحاول تحلها. ده اللي هو اليوم الثالث والرابع. وبدأنا نرتب أفكارنا ونحلل المعلومات اللي جمعناها. A major stakeholder and sponsor in the they couldn't fully contribute to it from a technical standpoint. Depends on how good we are in making this trade-off. It burns. I like it a little bit bloody. And yeah, and just you put salt and pepper on it, and then I eat it. That's very simple. It's an easy way. بعد كده بتبتدي اللي هي مرحله الديفلوب، ان انت تجنريت ايدياز او potential solutions. يعني انت في اول مرحله خالص الديسكفر والديفاين يو ستيل بتحاول انت بس define problem. في الديفلوب بتعمل ideation او بتجنريت ideas او solutions للبروبلمز اللي انت عملتها definition. As engineers, the biggest issue is that we usually look at codes and solve big problems, but rarely stop to think about how users with different experiences and perspectives actually think. Working on the usability of computer programs and application is not an easy task. There is a gap between what developers believe as they sit and code and what is actually out there. Rather than being given the requirements by the system designer, there is nothing more accurate than having a hands-on experience and going through the process of personally interacting with the potential users. In our case, since we were divided into many teams, we noticed certain differences in readings and notes and managed to put it on a scale and tell for real how things really are. We learned the procedure regarding proper brainstorming, idea gathering, and interacting with users. The problem is that the core of human-computer interaction, HCI, is something which some of us fail to give attention to, since we generally dive straight into code. Closely related scopes like UI/UX design are exactly what connect a user to a product. In our case, a mobile application. This was all taught to us here, or rather we perceived it by going through the process and reflecting in the end. Interviews were very helpful because without talking to potential users, how are we to imagine how they interact with the device, or how they feel about a certain idea? I recall a memory of a special exercise, cultural probes. It was a very good example for getting reactions from potential users.
It involves giving them the time and analyzing the interaction with what we proposed. This helped us learn quite a lot about what the future users of our application exactly need. We also saw real-life examples of what books say, how developers make mistakes and fail to think like the user. Because we did it all. We made mistakes, we learned, we saw the whole big picture. وبعد كده هو بتحاول تديليفر في اخر يومين اللي هو انت هتعمل فيه بروتوتايبنج امبلمنتيشن وماركتنج، فانت بتديليفر الاوتكم بتاعك. بعد شغل كتير ومحاضرات وورش عمل واستشارات وتعديلات قدرنا نوصل لتطبيقات تناسب المجتمع البدوي والمستخدمين اللي مش بينتموا للمجتمع ده عشان تحقق الهدف المطلوب، وهو حفظ تراث المجتمع البدوي ونقله للمجتمعات الأخرى. أنا عرفت إن البدو في مصر 10% من المجتمع. هي الدكتورة سلمى وعدتني إن أنا شفت الريفرنس بتاع الكلام ده، لأن أنا يعني عايز فعلا لو هو نسبة في المجتمع بتاعت البدو 10%، فمهم جدا ثقافتهم، ويمكن إهمال الثقافة البدوي وإهمال تنمية المناطق البدوية أدت لحاجات كتير احنا بنشوفها حوالينا. طيب ماشي اوكي، دلوقتي معانا بيانات وطلعنا منها معلومات، هنعمل ايه؟ فكونا فكرة مبدئية كفريقنا احنا، يعني كل فريق كون فكرة مبدئية عن الحاجة اللي هو شاف ان او استشعر يعني ان المجتمع البدوي مهتم بيها ان هو ينقلها من جيل لجيل. احنا عن نفسنا شفنا قد ايه ارتباط المجتمع البدوي بالفن والشعر، بالاغاني عامة، بالموسيقى، ف يعني اتجهنا او سلكنا هذا المسلك اكتر. احنا اول مره كان في الانترفيو، فاحنا قعدنا مع استاذ جمعه. هو يعني حضرتك كان مساعدنا جدا جدا، ويعني احنا بنتكلم معاه فكان بيقول لنا العادات والتقاليد، واحنا كنا مهتمين بالاخص عن الاسره. برضو المشكله الثانيه هي ان الاجيال الحاليه مش مركزه قوي في الموضوع او اتشتتت، او طبعا في ناس كتير قالت ان التكنولوجيا هي عامله المشكله دي، فاحنا قلنا نستخدم التكنولوجيا. اوكي، استعملها في الحاجتين، استعملها عشان تعرف ماضيك وتتابعه، واعرف عن ناس تانية، بس برضو ما تنساش نفسك في الاول وفي الاخر. لما رحنا البيئة البدوية وقابلنا الناس الجميلة دي، كلمونا عن حاجات سواء منتجات بدوية، سجاد، أقمشة، أكلات بدوية، رحلات صيد. كلمونا عن الحاجات دي، هي حاجات طبعا اهتماماتهم جدا، حاجات مشهورة ما بينهم جدا، بس الفكرة ان احنا ما عندناش خلفية عن الحاجات دي. الحاجات دي ممكن لو الناس عرفتها او السياح عرفوها، الحاجات دي تجذب الناس جدا. هي اشتري بدل ده الابلكيشن بنفسه. انا بقول ان هي على التلفزيون فعلا موجوده المواضيع، بس مفيش نسبه مشاهده ليها لان مفيش وقت. على التليفون يبقى ايه احسن. بالنسبه للرجال عموما او الشباب ممكن برضه لو حصل استئذان، بالعكس انت لو رحت له وقلت له انا عايز اصور في مكان فلاني او اصور في كذا، طالما انا استاذنت هيساعدك وهيديك اكتر ما انت كنت عاوز تعمل. يعني وجهه نظرنا ان انتوا اكتر على تحديد الحاجه اللي بتندثر اكتر من الثانيه. يعني حسينا مثلا من الكلام ان هو الشعر والادب قابليته للاندثار مع الاجيال الجديده والتكنولوجيا اكتر، هو ده اللي كانت وجهه نظرنا، هو ده اللي حافظ على العلم. فهل الطريقه دي مناسبه ان احنا انتوا تقرروا ايه الحاجه اللي ممكن خايفين عليها اللي هي فعلا الاجيال دي ما تعرفهاش خالص وصعب تعلمها لها؟ ان التراث البدوي كله مدون من خلال الشعر، مش مسجل يعني يدوي، وده كله احنا توارثناه على الاجيال، فكله مدون عن عاداتهم وتقاليدهم وافراحهم ولحد المعارك اللي حصلت والحاجات الامطار وعصور الجفاف وسنين الجفاف والقحط، كلها دي مدونه بالشعر. المدرسة دي مش أول مدرسة مدينة الأبحاث تعملها، قبلها كان في مدارس كتير فادت الطلبة أكتر في إنهم يتعلموا حاجة جديدة مش بيتعلموها في الكلية، وكمان فادتهم كقدرات شخصية، أهلت ناس منهم إنهم يشتغلوا في أماكن مرموقة بعد التخرج. مصطفى جابر محمود، R&D Embedded System Engineer at Alpha Electronics، حضرت وينتر سكول 2014. محمد أحمد حسن، Embedded Software Engineer في برايت سكايز، كنت في وينتر سكول 2014. كمان بسيوني كمال، Embedded Software Engineer برايت سكايز، شاركت كستودنت في وينتر سكول 2014. عمر أحمد حسين، ماستر ستودنت في كلية هندسة جامعة اسكندرية، قسم كمبيوتر اند سيستم انجينيرنج، شاركت في HCI وينتر سكول 2014. أنا اسمي رؤى محمود، جراديويت 2016، كمبيوتر اند كوميونيكيشن انجينيرنج ديبارتمنت. أنا دلوقتي بشتغل as software developer في نوفو مايند.
السكول اللي شاركت فيها كانت 2014. أنا أحمد جابر، طالب في رابعة كوميونيكيشن والإلكترونيكس قسم كهرباء. كنت مشارك في HCI سكول وينتر في 2017. هبة الله طارق، fourth year Computer and Communication Department. أنا اسمي نور الدين محمد، خريج كمبيوتر كوميونيكيشن 2014، معيد في كهرباء اتصالات من ساعة التخرج. شاركت في الوينتر سكول بتاعت 2013. البروجكت اللي اشتغلت عليه كان اسمه اكس ستريس. البروجكت كان الهدف منه ان احنا نتابع التوتر او الانفعالات بتاعت الناس وهي مستنيه اطوالها. الاوتبوت بتاعنا كان المفروض يبقى ابلكيشن متطبق فيه الكونسبتس بتاعت ال HCI والجيميفيكيشن، علشان في الاخر هيستخدم في كلينيك بتاعت اطفال، تبقى زي جيم بالنسبه لهم ينتراكتوا معاها. الوينتر سكول دي فادتني في ان انا في الكارير بتاعي دلوقتي از سوفت وير انجينير. جزء من شغلي فيه فرونت اند ديفلوبمنت، فانا بعمل يوزر انترفيسز، بحاول اطبق فيها الكونسبتس اللي انا اتعلمتها في الهيومن كمبيوتر انتراكشن. استفدت ان انا اتعلم ازاي ابقى موجود في تيم، ازاي ابقى موجود افكتيف في التيم ده از تيم بلاير او تيم ليدر. اوكي، بعد الوينتر سكول ديت اتعلمت بقى عندي باشن كويس قوي ان انا اكمل في الريسيرش. بالنسبه لاسلوب التعليم في الوينتر سكول، هو انا جربت التدريس وانا عارف ان يعني احسن طريقه لحد يتعلم حاجه ان هو يمبلمنتها بايده. والوينتر سكول هي معظمها انت بتمبلمنت حاجه وبتتعلمها من الصفر لغايه ما توصل لبروتوتايب في مده اسبوعين. ده بيساعد الطالب اللي هو بتاع الوينتر سكول ان هو كمان في ناس لسه ما زالوا طلبه، ولكن تجربه المدرسه اثرت فيهم وخلت عندهم وعي اكبر بسوق العمل ومتطلباته، وساعدتهم يعرفوا المجال اللي حابين يشتغلوا فيه بعد التخرج. حاليا انا في جنوب افريقيا في كيب تاون، بقضي الانترنشيب بتاعتي مع امازون الحمد لله. انا مديون للوينتر سكول للريسيرش انترنشيب ديت. 90% السي في بتاعي عدى من السي في سكريننج بتاع امازون بسبب الموضوع ده. تجربة انك تكون في مدرسة بتهتم بالبحث العلمي، تقدر تتعلم فيها مهارات مش بتتعلمها في الكلية، هي تجربة تستحق الالتفات والمساعدة والتطوير.